السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بمشاهدي قناة نصي. أتمنى تكون بألف خير إن شاء الله. في الفيديو الجديد غنتكلم إن شاء الله على البيئات وندور بريزون. كما سبق ليا وتكلمت على السماء، اليوم نتكلم على البيئات. كما تشاهدون معي هو هذا السماء اللي جا هضرت في الفيديو، بوديو دو بريزون، ورقة التسليم ولا فاكتور. بسم الله على بركة الله. غنتكلموا على البيئة. كما تشاهدوا معايا هو هذا البيئة. هنا ديك الخانة ديال الفوندور، اسم ديال الفوندور هو الفورنيسور، والمكان ديالو والدولة. هنايا كما تشاهدوا معايا الاكسبيديتور، الاسم هو الفوندور، هو الاكسبيديتور هو الفوندور، والفورنيسور تكون نفس الاسم. حالة قليلة فين تكون الشركة تكون الفوندور مش هو الاكسبيديتور. ممكن تكون عندي انا شركة ولكن فين تنزل ستوك تكون عندها اسم واحد اخر. هذه الحالة الوحيدة اللي تكون فيها ماشي نفس الاسم. كي اول مرة غنشوف القناة ديالي منساش تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. هنايا في الاخر تكون اسم الخانة الاخر ديال الاسم ديال الشركة ديالي انا عبد الاله. خصك تشوف الاسم ديال الشركة ديالك نتايا عاش ممكن ديشارجي ليه. هنا الفورنيسور النصري، الشركة ديالي انا عبد الاله. هنا الكود الفوندو، يعني كل فورنيسور عنده الكود ديالو بحال لاكارت. لاكارت ناسيونال اي واحد عنده السمية والكنية وكاين عنده واحد الكود. هنا ديستيناسيون ارتيكل، هنايا الاسم ديال الامبالاج، اسم ديالو. نيميرو ديال الارتيكل هي ريفيرونس، اي بياسة عندها ريفيرونس ديالها خاصة. هنا لا كونتيتي، يعني الكول اللي شعل فيه من البياسة. انيت يعني هذيك تحسب يعني بالبياس. تسمى هنايا الطيب، يعني الطيب واش كاطون، كل طيب عنده ثاني عنده واحد السير ديالو. من بعد ان شاء الله غادي نشرح لكم هاد فيديو واحد اخر ان شاء الله. هذيك ميطال، يعني الامبالاج ديال الميطال والسير ديالو 5300. هنايا يعني النومبر ديال الامبالاج، يعني هاد الريفرونس هادي جات فيها وحده. ريفرونس ديال 147 جاو من 3 الامبالاجات. هو امبالاج فيه 198 بياسة، اسم ديال الامبالاج والنومبر ديال الامبالاج جاو 3.
هنايا النيميرو بحال النيميرو ديال دي يو سي، يعني كاين شي كلية تكون فيها بزاف ديال الكليات الصغار، يعني كل وحدة وعندها النيميرو ديالها. يعني لا كونتيتي تبقى هي نيت 140 140، مبقاش كولية كبيرة ماشي كارطونة صغيرة. النيميرو ديال الاوردر يعني كل لومبالاج وفيه واحد السيري بحال واحد الكود، كل لومبالاج تيمتيز بهاد الكود هذا اوردر. هنا النيميرو ديال او ام يعني كل تيكية وعنده واحد النيميرو ديالها تمشي بالتسلسل. كل كولي عنده النيميرو ديال او ام. الموديل بيزو هذا هو النيميرو ديال البي ال. كل بي ال وعندها النيميرو ديالو تيمشي تا هو بالتسلسل. بحال 148 فيها بعض اللومبالاجات الخمسة، 149 150، تبقى تخرج هاد البي الات بالتسلسل. يعني نفس المعطيات يعني في اي بي ال. هناك التاريخ، لا دات 13/8/2020. نفس لا دات، الساعة. هنايا الأولى هو النيت توتال بالكيلوغرام. النيت يعني غير في البياس، البوا ديال البياس. اما البغيت بوان بغيت يعني البياس والامبالاج ديالو، المجموع ديالو. النومبر توتال ديال او ام يعني 16 كولية. نومبر توتال امبالاج يعني شحال البي ال هذا شحال فيه من كولي، هذا فيه 16 كولي. والرابعة يعني الماتيكول ديال الكاميون. تقريبا حنا الماتيكول ديال الباشية ماشي ديال التراكتور. والتحتانية ايدونتيفيون ديال الترونسبور، الكود ديال الشارج اللي سبق لي قلت لكم، كود ديال الشارج. غنشوفو دابا هاد المعطيات هنايا في البي ال مع السماء. تقيد في السماء بوا بغيت، الوزن الإجمالي، و 16 كولية اللي مقيدة تما 16 كولية. النيميرو ديال القاطرة غتجيبوه تما، والكود تاع الشارج. بالنسبة للشرح ديال السماء راه ديجا نزلت الفيديو، الا ما شفتوش رجعوا شوف. ما تنساوناش من لايك، تشجيعا لنا.
تما كاين اسم ديال الترونسبور كما تشاهدوا معايا اش جي ال. كاين بزاف انواع ديال الترونسبور. بس ما كتكاشي الكاشي ديال الفورنيسور اللي سلي البياس. اي نفس المعطيات في اي بي ال، اي شركة نفس المعطيات. النيميرو ديال بون دو ليفريزون، النيميرو ديالو، الفوندور، ليكسبيديتور. هو الفورنيسور، كاين الفورنيسور غيصيفط لي السلعة، وانا ملي بغيت نرسل السلعة غنرسلها للكليان. كل اسم ديال الشركة ديالي. ياك ما سبق قلت لكم يعني كل فورنيسور عنده النيميرو خاص به، السمية ديال لومبالاج، النيميرو ديال الارتيكل هي ريفيرونس، لا كونتيتي ديال ليكسبيدي عفوا، التيب ديال كل لومبالاج. ان شاء الله غندير لكم فيديو خاص ان شاء الله على حسب كل امبالاج والانواع ديالهم والطول والعرض. النيميرو ديال او ام يعني رقم التسلسلي. نتمنى ان شاء الله يكون الشرح ديالي ان شاء الله يكون فهمتو، وكنمشيوش ان شاء الله تفهموا معايا كل شيء ان شاء الله. كاين بوان نيت، كاين بوان بغيت، النومبر ديال الكولي، الماتريكا ديال القاطره، والكود ديال الشارج. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.